السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. اليوم جبت لكم كسيوات ديال البنيتات الصغار، الناس اللي باغيين يكسوا ولادهم في هذا العيد. الصراحة كاينين كسيوات وموديلات الصراحة غزالين، ولكن كيف ما كتشوفوا طاحت ليا، معليش. شوفوا هذه الصراحة كاينين موديلات زوينين، وخليت ودرت لكم انا حتى الاثمنه، الاغلبية الاثمنه راني صورتها لكم. هانتوما الاثمنه كاملين صورتهم، وكيجيبين كسيوات صراحة اللي هما زويونين في الصراحة، ما يبانش لكم حتى الثوب ديالهم زويون. انا شفت الثواب ديالهم صراحة زويونين، كاينين موديلات زوينين. والمحل كاين في منطقة الفاتح، هذا المحل معروف فيه غير حوايج خاص للدراري الصغار صافي. المهم كاينين داكشي غزال غزال غزال، اللي عنده البنيتات يمشي يزرب يكسي وليداتو وبنياتو قبل ما يطيروا بهم. عارفين هاد الوقيته غير غادي نبداو ندخلوا في رمضان بالمعقول، غيبداو الناس يشريو الحوايج، سيروا قبل ما يشريوهم ويخليوكم بلاش. شوفوا هذه الصراحة، شوفوا كسيوات اللي هما زوينين زوينين وصيفيين، والصراحة حتى الثوب ديالهم كيبان غزال، والتصميم ديال هاد الكسيوات وقيلا هاد العام، هاد الشيء الجديد ديال هاد العام بانوا لي انا كسيوات اللي ما شفتهمش العام الفايت. وهاد المحل انا عارفه راسي دائما كنمشي كنصور في هاد المحل، دائما كيجيبوا الجديد ودائما عندهم الجديد. والصراحة عندهم شوفوا بحال دابا هذه غزاله صيفية، اللوين ديالها زويون، دايرين فيها الشورت والسميتو ديالو، دايرين فيها زعما الصراحة دايرين فيها الموديلات بزاف، هذاك الثوب دايرين فيه بزاف ديال الموديلات. شوفوا عاود هذه الثوب ديالها وقف شوية، ولكن داك الثوب اللي هو زوين. شوفوا الطريزه اللي دايرين فيها، شوفوا التصميم ديال الكسيوه كيفاش داير، الصراحة غزاله غزاله غزاله، وفيها اللوان كيف ما كتشوفوا. انا الاغلبية ما صورتش بزاف اللي فيهم اللوان، صورت منهم غير جوج ديال اللوان تقريبا، ولا ثلاثة اللوان اللي صورت. ها نتوما شوفوا عاود هذه دايرة بحال القميشه من الفوق مسدودة مجموعة، ولكن الصراحة اللي هما زوينين بزاف. وكيف ما قلت لكم صورت لكم الاثمنه، ما تسولوني على اثمنه، ما تسولوني على حتى شي حاجة، راه التيكيته مكتوبة فيها سميت الماركة هذيك، دخلوا لعندهم غادي تلقاوهم وخذوهم حتى par internet. بالنسبة للناس اللي كاينين هنايا حاولوا تواصلوا معاهم وخذوهم على الانترنت، ديروا عليهم commande نيشان ويجيبوهم لكم حتى للدار. راكم عارفين في العيد كيكونوا دايرين بداوه ديال الكارغو يجيب لك فابور. المهم كيف ما كتشوفوا هادو هما الكسيوات وهادو هما الموديلات وهادو هما الصراحة الحويجات ديال هنا. راكم عارفين عندهم الثوب زوين، خياطة زوينة، يعني شي حاجة اللي هي صبني وردي صبني وردي، ما تخافوش ابد من الحوايج هادو، ما تخافوش منهم. غادي نكمل معكم الفيديو. شوفوا هذه الجاكيطه صراحة عجباتني انايا، زوينة هاد الجاكيطه بالنسبة حتى للكبار. انا كاينه عندي اختها في الاحمر، ولكن الصراحة صبنوا وردوا صبنوا وردوا، دايرين لها 260، حتى انا خديتها ب 260 باش خديتها الصراحة. شوفوا عاود هادو زوينين، شوفوا الصراحة دايرين لهم تقريبا 400 ليرة، وديك 444 يمكن اللي غادي ياخذ بالتقسيط بالكارطه، كاين اللي كياخذوا بالكريدي، كل شهر كيعطوا واحد القدر. 400 ليرة هي 200 درهم مغربية. شوفوا زوينين هذه، دابا تلقاوها في المغرب كدير 300 درهم الفوق. هذه حتى هي فيها اللوان، شفتوها هي جبت اللون الاخر ديالها، انا عجبني فيها هاد اللويون التصفيفر زويون، التصفر ديالها فن الصراحة. هاد الثوب كان قديم وعاودوا ردوه، كانوا كيديروا فيه في المغرب التحتية وعاودوا ردوه، وكانوا كيديروا فيه حتى ديك الوجديه. شوفوا عاود هاد الثوب مكيرش، الصراحة هنا غلا كلشي، هذاك الشيء علاش فهمتوا، كلشي غلا ولا الدولار ولا طالع ولا راه هابطة، هذاك الشيء علاش كتجيكم غادي تجينا بالنسبة لنا حنا عايشين هنا في تركيا غادي تجينا غالية، يعني كاينين الناس اللي غتجيهم غالية. كاينين الناس اللي مضاربين غير مع مساكن مع المصروف. المهم كيف ما كتشوفوا غادي نمشي لواحد البلاصة اخرى فيها عاوتاني قويمجات. شوفوا هذه شحال غزاله، ويتي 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 على كريديسه. هذه صغيطوطه، هذه شفتوها، هذه راها بحال شكل قويميجه بالشورت ديالو المرض سروال. شفتوها بالشورت ديالها صيفية، شي حاجة اللي هي على بنيتات الصغيتوتين شحال زويونين. هادشي غزال والله الا هادشي غزال، يعني شي حاجة اللي هي رائعة وغزاله. خلاوها الاتراك غزال غزال غزال. هادي دايرة شي 240 ولا 250. شوفوا عاود مشيت لهاد البلاصة حتى هي فيها كسيوات، فيها السروال الجين بال body. ما صورتش انا الجين والبوديات، مرة اخرى اللي بغاهم يكتب لي في التعاليق. وانا صورت اليوم غير الكساوي خاص، غير خرجت ضربت واحد الضريبة وجيت. يلا كلشي يتبرع ليا ويبرع ليا الوليدات ديالو كلشي. صراحة هاد الفيديوهات دائما كنت كنصورهم وكيهضروا معايا البنات بزاف، كاينين هنا كيقولوا لي عافاك المحل. هاد المحل كاين في اي بلاصة واقيلا في تركيا، غير بالضبط المناطق ما عرفتش انا. المهم هذا اللي كنمشي ليه دائما كاين في الفاتح كبير، فيه الطبقة الاولى والثانية، ولكن كبير، magasin اللي هي كبيرة بزاف. شوفوا هذه شحال زوينة، دايرة بحال la robe ديال بنيتات صغار، شفتوها زوينة. وخيتي اللي عندي شي كريديسه صغيرة. والله الا هاد الحويجات ديال البنيتات الصغار الا غزالين الصراحة، شي حاجة اللي هي زوينة بزاف. شوفوا عاود هادي كاينه، هادي حتى هادي زويونه، هادي شفتها العام الفايت، هادي ما جديداش، قديمة، هاد الموديل قديم، ولكن كيرجعوا يحطوهم واخا هكاك. شوفوا هنايا سريولات جين قويمجات. انا كما قلت لكم مشيت direct للكسيوات. هانتوما هادي عندها كميمات طايحين، هادوك راه الكميمات اللي طايحين كيبقاو عريانين، الدرعان من الفوق، كتيفات كيبقاو عريانين شوية في الدراع كيبقى عريان، ولكن بنيتات صغار ما عارفين والو. شفتوا الاثمنه؟ شوفوا هادو عاديين كصغيطوطين، هادو دايرين شي 140 ليرة ولا 150. هادو قبل الا قلت لكم شحال كانوا كيديروا في السوق ما غاديش تيقوا، كانوا كيديروا 7 ليرات ونص، من 7 ليرات ونص ل 150 ليرة، لا 120 دايرين ليهم راهي 119. والله الا كانوا كيديروا 7 ليرات ونص. هادي في السوق حاليا تلقاوها غلايه حتى هي. شوفوا هادي غزاله، هادي شتا زعما كاين الصراحة زوينة، هادي دايرة 349، ولكن شي حاجة اللي هي الصراحة زويونه. عندهم حوايج زعما ما عندي ما نقول. هنا كاينين هاد الكسيوات، غادي نمشي لهادوك الجيبات راهما دوك الصياد الكبار، الطوال عفوا كما قلت لكم. شوفوا هاد كاينه في اللوان، فيها هاد الموف، فيها داك ما عرفتش اش كيقولوا لي هذاك اللون الاخر، فيها خديدر بارد، ما هو خضر ما هو خزي، داير 120 ليرة هاد الصايه. شتيها كاينه هادي، الصراحة كاينين موديلات بزاف، وكنتمنى يعجبكم فيديو كيف ما العادة. الى عجبكم ما تنساوش تابوناو في القناة، تفعلوا الجرس، تفاعلوا معنا، تعاونوا معنا شوية، بارطاجيو، ديروا like، خليو تعاليق. كيف ما دائما قلت لكم بغيتوا الحوايج قولوها لي، اللي بغيتوا نحطوا لكم قولوه لي، نتوما اللي غادي تقولوا لي وانا غنحط لكم. ومرحبا بكم نتوما، الف مرحبا. يلا غادي نتلاقاو في شي فيديو اخر، وغادي نخليكم في امان الله، وفرجه ممتعة للجميع، ورمضان كريم، والله يدخلوا عليكم بالصحة والسلامة باش ما تمنيتو. دابا نخليكم ونتلاقاو ان شاء الله باذن الله تعالى، نتلاقاو في شي فيديو اخر، وغادي نخليكم في امان الله، وبسلام عليكم، وتهلاو في روسكم. يلا غادي نخليكم، فرجه ممتعة.